سلام فراشاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه؟ احوالكم؟ يا ربي تكونوا على خير وبخير، بصحة وعافيه. في هذا الفيديو غتشوفوا واحد ال solde خطير ديال المرجان، غير اليوم على 12 بدلوا الاثمنه. واحد ال solde غادي يعجبكم بزاف، في الليغينز 20 درهم، الكاسكيطات 15 درهم، في الصنادل، في الكسيوات ديال الوليدات. هانتوما غتشوفوا بعويناتكم. وبسم الله على بركة الله نبدا باول article. هاد الكاسكيطه هذه دايرة لها 15 درهم من بعد ما كانوا دايرين لها 80 درهم. البنات، 80 درهم اللي كانوا دايرين لها، دابا دايرين لها 15 درهم. هاد الفيديو راني قلت لكم صورت لكم غير اليوم في الصباح، غير مع 12 بدلوا الاثمنه. انا كنشوفوا السيدة، كنصور السيدة كتبدل في les étiquettes. هذا كان داير ليه 100 درهم البنات، داروا ليه 20 درهم. راه من 4 سنين حتى ل 14 عام. انا راه عرفتي اليوم لقيت الهمزه، عرفتي خديت 6، برعت بنياتي، خديت 6 ديال ليغينز. ها انتم شوفوا، هذا كان هاد ليغينز هذا، شوفوا ها هو باقي، غتشوفوا في الفيديو في اللون الابيض ديالو، هذا في ال rose. شوفوا كان داير لي 80 درهم، داير لي 40 درهم. عرفتي سارعوا البنات اللي عندها شي بنيات وغتشوف هنا les articles اللي مصولدين، اللي عجبتهم شي حاجة يمشيو في اقرب وقت، لان الكمية بانت هي كثيرة وتبارك الله عليهم الطلب. هادو راه كيتلبسوا بزاف في الصيف، يعني كيجيو زوينين مع هكا مع التيشورتات، يعني كيجيو مع هذوك les simples، كيجيو تحت الكسيوات كيجيو زوينين. ها انتم شوفوا كلشي ب 30 درهم. هادشي اللي هتبان لكم هنا كله ب 30 درهم البنات. انا ما بغيتش نعطل عليكم الفيديو باش كنبغي ديما نخليكم الوقت شوية قدامكم باش تستغلوا الفرصة وتستافدوا من ال solde. هادو 30 درهم. شوفوا الشكل كي داير، عرفتي التويبات ديالهم البنات فنين، رطبين وزوينين، وكاينين النوع اللي قطن. انا دابا نوريكم واحد النوع راه كان فايت مني خايده من التيشورتات لبناتي، خديتهم من داك العام، باقي البنات كما هما، كما خديتهم كما باقين. حتى انا قلت لكم استغليت الفرصة وخديت كل بنت خديت ليها، كل وحده خديت ليها ثلاثة ثلاثة ثلاثه. لقيتهم مزيان بحال هادوك دايرين ليهم 30 درهم البنات. شوفوا راه في البار ما تلقاوش ب 30 درهم. دابا تشوفوا واحد ليغينز ب 20 درهم. ها انتم شوفوا عند الوليدات، ها انتم شوفوا الشكيلات ديال الشورطات الزرق، ها l'orange، شوفوا الشكيلات ديالهم، اللوينات ديالهم كيفاش دايرين. غادي يستغلوا البنات الفرصة، اللي بغى يكسب نياته ولا وليداتو يستغل الفرصة. شوفوا لي هاد الكسيوه، شوفوا كيفاش دايرين، كانوا دايرين لهم البنات 200 درهم، هبطوا من 100 درهم، عرفتي النص بالنص، 200 درهم تهبطي 100 درهم، عوض كنت تاخدي كسوه تاخدي جوج دابا مع ال solde. شوفوا اللوينات ديالهم الشكيلات ديالهم. هادو راه كاين حتى 8 سنين، 10 سنين، بحال هكا من 4 سنين حتى ل 10 سنين. شوفوا هاد الكسيوات الاخرين كانوا دايرين ليهم 140 درهم، داروا ليهم 100 درهم. هادو ما نقصوش فيهم بزاف، نقصوا غير 40 درهم، ولكن quand même راه 40 درهم راه ماشي ساهله. 40 درهم راه غتاخدي منها جوج ديال les pantalons ولا ليغينز. راه هاد اللوينات ديال الكسيوات راه كاينين في ليغينز. ها هما الشكل اللي قلت لكم اللي كنت شفتو قبيلات في ال rose، ها هو في الابيض 80 درهم، كان داير لي 80 درهم، داير لي 40 درهم. فيه هذاك البابيون بهذاك الشكل هكاك، جا واحد المنظر زوين والشكل انيق. شوفوا الثوب، شوفوا البنات الثوب، راه كنقرب لكم الثوب، راه ماشي viscose، راه دايرين بحال القطن ثوب. ها انتم هذا 80 درهم ب 30 درهم. راه شوفوا الكسيوات، راه كاينين الكسيوات في الشكل ديالهم. ها شفتوا راه في الفيديو اللي دابا دوزتهم الكسيوات بهذا الشكل هذا. ها انتم 50 درهم، هذا دايرين لهم 50 درهم، كانوا 80 درهم داروا لهم 50 درهم. ها انتم شوفوا 80 درهم ب 30 درهم. انا خديت جوج من هادو، عرفتي زوينين، شو الشكل ديالهم، والله يا البنات كيحمقوا فنين. انا الصراحة اول مرة كنتصادف مع الاثمنه هذه، 20 درهم بحال هكا، 15 درهم، كاسكيت 15 درهم. انا خايده من مرجان داك العام خديتهم ب 40 درهم، وهاد العام دايرين ال solde 15 درهم. شوفوا هادو 50 درهم، دايرين لهم 50 درهم. هادو كيشكل كيجيو حتى كاينين اللي طوال حتى لتحت، وكاين اللي كيجيو حتى لعند الركبة. ها انتم هادو 30 درهم. تاخدي هادو تاخدي معاه كسيوه ديالو، ولا تاخدي غير هو كيتلبس مع التيشيرت، اللوينات اللي فيهم تيتلبس معاهم التيشيرت في ال bleu marine، في داك اللون هكا بحال ال rose. ها انتم شوفوا انا كندوز لكم على اللوينات كاملين. ها انتم غتشوفوا واحد البنات 20 درهم. ها هو هذا اللي قلت لكم فايت منه العام اللي فات، شاريه فيه التيشيرتات، والله الا البنات باقي كما هما. ها هما 20 درهم، حتى هذا خديت منه 130 درهم، كانوا دايرين 130 درهم، داروا لهم 20 درهم. اش داير البنات، نقصوا 110 درهم اللي نقصوا فيهم. وهاد الكسيوات هادو راه عرفتي غزالين البنات، كان دايرين لي 100 درهم، داروا لهم 90 درهم، واخا ما نقصوش فيهم بزاف ولكن راهم زوينين. المهم بدا 10 درهم راه حتى هي راه فلوس، راه ماشي ساهله. الشكل ديالهم زوينين، وعرفتي واحد اللوينات فيهم راه هنا الكاميرا ما كيعطيوش حقهم، عرفتي واحد اللوينات راه غزالين البنات. هانتوما شوفوا اللوينات ديالهم. راه قلت لكم البنات، نعاود نقول لكم، هذا غير مع 12 اليوم، مع 12 فاش بدلوا الاثمنه. انا غير دخلت كنشوفوا السيدة كتبدل في les étiquettes، قالت لي ال solde يلاه بدا غير اليوم. المهم اللي بغى شي حاجة يسارع يمشي ياخذها. ها نتوما 90 درهم هادو، غير ديال حد 4 سنين، 5 سنين بحال هكا، ما فيهمش الكبار. شوفوا هاد اللوين كيفاش داير. شوفوا ال solde داير 50%، 60%. راه فعلا 50%، في 60%. راك شفتوا الاثمنه مناش هبطوا تاليناش. هنشوفوا هادي كيفاش دايرة. شوفوا هما اللوينات، حطيتهم لكم اربعة اللوينات، في هذاك الصفيفار، في هذاك الزريق. شوفوا هاد اللوينات، ها انتم شوفوا هادو. دابا بدينا في الصنيدلات. الصنيدلات هادو ديال الرجال كندير لهم 40 درهم، داروا لهم 30 درهم. اشكال، خذ اللي عجبك، اللون اللي بغيتي. نقصوا فيهم 10 دراهم. هادو الشكيلات ديالهم هانتوما غتشوفوا، كاين حتى ديال البنيات، ديال الوليدات، وكاين حتى ديال العيالات، هانتوما غادي تشوفوهم. ها هما ديال البنيات كانوا دايرين لهم 40 درهم، حتى هما داروا لهم 30 درهم. شوف الشكل ديالهم كيفاش داير. غادي تخرجي كاسية بنيتك من هاد ال solde هذا، هاد ال solde ديال المرجان. تاخدي الصنيديرات، تاخدي كسيوه، كاين التيشورتات، كاين ليغينز. شوف هاد الزريقه شحال زوينة، اللوين هذا ديال البحر، 30 درهم البنات، هادو 30 درهم. ها قلت بحال هذا ديال الوليدات. كنحاول نبين لكم كاع الالوان اللي كاينين. وكاين هادو ديال العيالات ديال الكبار 120 درهم، كان داير لي 120 درهم، داروا لهم 90 درهم. هادو دايرين tendance دابا، عرفتي مريحين البنات، مريحين الصراحة. هذا الكدم ديالهم عالي شوية ومريحين، ملي كتحسي بهم في اللبسه زوينين. كلهم هادو اللي غيبانوا لكم كلهم الصراحة تقيسين في رجلك، تحسي بالراحة في رجليك، يعني ما تحسيش بهم راه قاصحين ولا شي حاجة، لا رطبين وزوينين. هانتوما هادو كان داير لهم 90 درهم، دار لهم 60 درهم. اللوينات ديالهم، واخا انا كنفضل هادوك اللي كانوا قبل منهم احسن، الديكور ديالهم زوين. كاين اللي يعجبو هادو عاوتاني. المهم انا كنبين لكم كلشي، اللي عجباتو شي حاجة وراه غادي كان محتاجه راه غيمشي يتقداها. وكاين هاد الشكل الاخير كان داير 80 درهم، داروا ليه 70 درهم. انا غنبين لكم اللوينات ديالهم كاملين غادي تشوفوهم. حتى لهنا كنقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف، شكرا على الدعم ديالكم، على التشجيعات ديالكم، على التعليقات الجميلة ديالكم، على اللايكات اللي كتخليو ليا. شكرا لكم، والله يجازيكم بخير والله يعطيكم الخير، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. كنتمنى كنت خفيفة على قلوبكم. السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.